في بعض النواحي والجهات يورثون النساء في المنقولات ولا يورثونها في الأصول، بالأراضي والمزارع والبيوت لا يورثون النساء، ويورثونها في المنقولات كالدراهم والذهب والفضة والأثاث وما إلى ذلك. قالوا حتى ما يأتي الأجنبي زوجها ولا عيالها يشاركوننا في حلالنا، في مزارعنا، في بيوتنا، في أراضينا، فهو ظلم وجور ولا يجوز أن يقر أهله عليه. بعضهم يلبس على الناس يقول هي موافقة بذلك. نقول إذا عوضتها عن الأرض أو عن المزرعة أو عن العقار بدراهم ورضيت لا بأس، وإن طابت به نفسا أصلا لا بأس. أما هي راضية من باب الغصب، لا تريد أن تقهر أهلها أو تعصي أمها أو تخالف إخوانها، فهذا ليس برضا. والأصل الجامع في هذا كل قول النبي عليه الصلاة والسلام: لا يحل مال امرئ مسلم إلا عن طيب خاطر منه. فينتبه لهذه المسألة يا أخواني وينبه عليها، وإن كان الناس قد تقادموا عليها، على هذا آباءنا واجدادنا. الظلم لا يقر به على أنه مضى عليه آباءهم وأجدادهم.